अस्सलामुअलैकुम सामीन। 7 रबीउल अव्वल और 23 सितंबर है। आज की ख़बरों की शुरुआत दारुल उलूम फलाह दारैन तरकेसर सूरत गुजरात के शोबाए तजवीद के उस्ताद और मस्जिद निज़ामुद्दीन वाक़ तरकेसर के इमाम व ख़तीब हज़रत मौलाना कारी अब्दुल अज़ीज़ फ़लाही देवलवी की तिलावत कलाम पाक से की जा रही है। साथ ही नाजरीन का शुक्रगुज़ार हूँ कि इस चैनल के सब्सक्राइबर्स का हिंदसा माशाल्लाह 50,000 को पार कर गया है। इसमें उन लोगों का बहुत ख़ास दखल है जो मुझे व्हाट्सएप पर गलती होने पर तंबीह करते रहते हैं। इनमें उम्मुल मदारिस दारुल उलूम देवबंद और मज़ालूम सहारनपुर के असातिज़ा किराम का ख़ास दखल है, जिनका मैं नाम नहीं ले रहा हूँ, लेकिन उनका तहे दिल से ममनून हूँ। साथ ही इस क़िराअत के शोबे को हज़रत मौलाना मसूद फ़लाही मज़ाहिरी और हज़रत मौलाना शुएब आलम मिफ्ताही फ़लाही देखते हैं। उनका निहायत शुक्रगुज़ार हूँ कि उन लोगों की मेहनत से और उन लोगों की मसाए जमीला से यह क़िराअत का तजवीद का मसला भी यहाँ तक पहुँचा है। बहुत से अहले इल्म हज़रात हैं जो अपने बयानात भेजते रहते हैं, माशाल्लाह उनके इस्लाही बयान होते हैं, मुदल्लल मुस्तनद बयान होते हैं, उनका भी निहायत शुक्रगुज़ार हूँ। और बहुत से लोग जो बर वक्त मुझे ख़बरें बता देते हैं फ़ोन पर या व्हाट्सएप पर, उनका भी निहायत शुक्रगुज़ार हूँ। इन तमाम लोगों की मसाए जमीला का ये नतीजा है कि आज इस चैनल के जो सब्सक्राइबर्स हैं ये हिंसा 50,000 को पार कर गया है। आगे भी मुझे ये उम्मीद है कि व्हाट्सएप पर या कमेंट में बताते रहें कि कहाँ चूक हो गई है, कहाँ गलती हो गई है। अल्हम्दुलिल्लाहि रब्बिल आलमीन अर्रहमानिर रहीम मालिकि यौमिद्दीन इय्याका नअबुदु व इय्याका नस्तईन इहदिनस सिरातल मुस्तक़ीम सिरातल लज़ीना अनअमता अलैहिम गैरिल मग़दूबि अलैहिम वलद्दाल्लीन। या अय्युहल्लज़ीना आमनू ला तुक़द्दिमू बैन यदयिल्लाहि व रसूलिहि वत्तक़ुल्लाहा इन्नल्लाहा समीउन अलीम। या अय्युहल्लज़ीना आमनू ला तर्फ़अू अस्वातकुम फ़ौक़ सौतिन नबी वला तजहरु लहु बिलक़ौलि कजहरि बअदिकुम लिबअदिन अन तहबत अअमालुकुम व अंतुम ला तशऊरून। इन्नल्लज़ीना यग़ुद्दूना अस्वातहुम इंद रसूलिल्लाहि उलाइका الذين امتحن الله قلوبهم للتقوى لهم مغفرة وأجر عظيم. إن الذين ينادونك من وراء الحجرات أكثرهم لا يعقلون. ولو أنهم صبروا حتى تخرج إليهم لكان خيرا لهم والله غفور رحيم. الله أكبر. الحمد لله رب العالمين الرحمن الرحيم مالك يوم الدين إياك نعبد وإياك نستعين اهدنا الصراط المستقيم صراط الذين أنعمت عليهم غير المغضوب عليهم ولا الضالين.
جاءكم فاسق بنبأ فتبينوا أن تصيبوا قوما بجهالة فتصبحوا على ما فعلتم نادمين واعلموا أن فيكم رسول الله لو يطيعكم في كثير من الأمر لعنتم ولكن الله حبب إليكم الإيمان وزينه في قلوبكم وكره إليكم الكفر والفسوق والعصيان أولئك هم الراشدون فضلا من الله ونعمة والله عليم حكيم. الله أكبر. إن الحمد لله نحمده تعالى ونشكره على أنه جعلنا في الأمة المحمدية، فأشهد أن لا إله إلا الله وحده لا شريك له، وأشهد أن سيدنا ومولانا محمدا عبد الله ورسوله صلى الله تعالى عليه وعلى آله وأصحابه الذين هم الأولون من الأمة المحمدية. أما بعد، فيا معشر المسلمين، إنني أوصيكم ونفسي أولا بتقوى الله عز وجل وطاعته والتمسك بسنة حبيبه صلى الله عليه وسلم. اعلموا عباد الله أن أصل الدين واحد اتفق عليه الأنبياء والمرسلون، وأما الاختلاف في الشرائع والمناهج يدل على ذلك قوله سبحانه: شرع لكم من الدين ما وصى به نوحا والذي أوحينا إليك وما وصينا به إبراهيم وموسى وعيسى أن أقيموا الدين ولا تتفرقوا فيه. يقول الشيخ ولي الله المحدث رحمه الله: أجمع الأنبياء عليهم السلام على الدعوة إلى توحيد الله سبحانه وعبادته والاستعانة به، وإلى تنزيهه عما لا يليق بشأنه، وعلى تحريم الإلحاد في أسمائه، وأن حق الله على عباده أن يعظموه تعظيما كما يليق بشأنه، وأن يسلموا وجوههم وقلوبهم إليه سبحانه، وأن يتقربوا إليه جل جلاله. نسأل الله التوفيق لما يحب ويرضى. قال سبحانه: قل إن كنتم تحبون الله فاتبعوني يحببكم الله ويغفر لكم ذنوبكم والله غفور رحيم. فمن علامات حبه صلى الله عليه وسلم اتباع سنته واقتفاء أثره من أقواله وأعماله وأحواله. ومن علامات حبه صلى الله عليه وسلم إماطة الأذى عن الطريق، فإنها صدقة وهي سنة نيرة، وتقصير الشوارع وإعفاء اللحى والأكل باليمنى والشرب جالسا ودخول المسجد باليمنى والخروج باليسرى وغير ذلك من السنن في اليوم والليلة في النوم واليقظة. نسأل الله التوفيق لما يحب ويرضى. قال صلى الله عليه وسلم: كل أمتي يدخلون الجنة، كل أمتي يدخلون الجنة إلا من أبى. قالوا: يا رسول الله ومن أبى؟ قال: من أطاعني دخل الجنة ومن عصاني فقد أبى. نسأل الله العافية والتوفيق لما يحب ويرضى. اللهم ارزقنا اتباعك واتباع رسولك صلى الله عليه وسلم، وارزقنا حبك وحب رسولك وحب أصحابك وحب عمل يقربنا إلى حبك وحب من ينفعنا حبه عندك. آمين يا رب العالمين. أقول قولي هذا، أستغفر الله لي ولكم ولجميع المسلمين والمسلمات من كل ذنب وخطيئة فاستغفروه إنه هو الغفور الرحيم. الحمد لله
الحمد لله نحمده ونستعينه ونستغفره ونؤمن به ونتوكل عليه ونعوذ بالله من شرور أنفسنا ومن سيئات أعمالنا. من يهده الله فلا مضل له ومن يضلله فلا هادي له. ونشهد أن لا إله إلا الله وحده لا شريك له. ونشهد أن سيدنا ومولانا محمدا عبد الله ورسوله صلى الله تعالى عليه وعلى آله وأصحابه أجمعين. أما بعد فيا معاشر المسلمين، يقول الله عز وجل مخبرا وأمرا: إن الله وملائكته يصلون على النبي يا أيها الذين آمنوا صلوا عليه وسلموا تسليما. اللهم صل وسلم وبارك على سيدنا محمد وعلى آله وأصحابه وأتباعه وأزواجه وذرياته وعلماء أمته. قال النبي صلى الله عليه وسلم: أبو بكر في الجنة، وعمر في الجنة، وعثمان في الجنة، وعلي في الجنة، وطلحة في الجنة، والزبير في الجنة، وعبد الرحمن بن عوف في الجنة، وسعيد بن زيد في الجنة، وسعد بن أبي وقاص في الجنة، وأبو عبيدة بن الجراح في الجنة. رواه الإمام الترمذي رحمه الله. وقال صلى الله عليه وسلم: أصحابي كالنجوم فبأيهم اقتديتم اهتديتم. ويكفي لنا في شؤون الصحابة قوله سبحانه: رضي الله عنهم ورضوا عنه أولئك حزب الله ألا إن حزب الله هم المفلحون. ألا إن حزب الله هم الغالبون. اللهم ارض عنا معهم برحمتك يا أرحم الراحمين. اللهم ألف بين قلوب المسلمين وأصلح ذات بينهم وانصرهم على عدوك وعدوهم. اللهم أعز الإسلام والمسلمين. اللهم انصر الإسلام والمسلمين. اللهم انصر عبادك المظلومين في كل مكان وحيد يا أرحم الراحمين. اللهم آمنا في أوطاننا. اللهم آمنا في أوطاننا وآمن في أوطان جميع المسلمين والمسلمات. اللهم من أراد الإسلام والمسلمين وشعائر الدين بالشر والسوء فاجعل شرهم وسوءهم عليهم يا ذا العرش المجيد، إنك على كل شيء قدير. اللهم إنا نجعلك في نحورهم ونعوذ بك من شرورهم. اللهم اشفنا واشف مرضانا واشف مرضى المسلمين والمسلمات. اللهم أنبت لنا الزرع وأدر لنا الضرع. اللهم ارزقنا من بركات السماء والأرض يا من يرزق من السماء والأرض. اللهم لا تحرمنا فضلك وجودك يا جواد يا كريم. اللهم تقبل منا وتقبل هؤلاء الحاضرين المصلين. اللهم يسر لهم أمورهم وأعنهم على أمور دينهم ودنياهم. اللهم بارك لهم فيما رزقتهم. اللهم اغفر لنا ولوالدينا ولأساتذتنا ولمشايخنا ولأزواجنا ولأولادنا ولأصدقائنا ولأعزتنا ولمن أوصانا بالدعاء ولمن له حق ومن ويحسن علينا. اللهم اغفر لجميع المؤمنين والمؤمنات والمسلمين والمسلمات الأحياء منهم والأموات إنك سميع قريب مجيب الدعوات برحمتك يا أرحم الراحمين. والحمد لله رب العالمين. عباد الله، إن الله يأمر بالعدل والإحسان وإيتاء ذي القربى وينهى عن الفحشاء والمنكر والبغي يعظكم لعلكم تذكرون. فاذكروني أذكركم واشكروا لي ولا تكفرون.